والفلوس اللي تجمعات وقلتوا حنا كنتبعوكم على هضرتكم، قلتوا الفلوس تهزات وحق الشهامات داها وسكتوا. فيقوا يا المتتبعين، فيقوا يا المتتبعين، ما تبقاوش غالطين وفكروا بعقلكم. تا هذيك الغندوره ديالكم اللي ديتوها شهدات وقالت راه تحرشوا بيا، راه انت براسك ما تقتيش فيها تدخليها لدارك. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جينا غادي نهضروا على إكرام اللي ردات على الشهامه وقالت ليه ما تراوغناش، وغنهضروا على الغندوره اللي تحرشوا بها. إكرام اختي، هذاك الفيديو بينتي لينا ان كانت شي حاجه ديال الشفره، يعني قلتي ان الشهامه ضرب فلوس ديال موي ميلوده، هذا هو المغزى. ولكن اختي انتيا علاش ما قلتيش داك الشيء وقلتيه للعالم والناس اللي تايقين فيكم؟ نتوما نوضتوا ديك الهيلاله كامله على قناه محبوبه، قلتوا كلاو للسيده فلوسها، حنا غاديين غير على حساب كلامكم. راه بان لي نتوما اللي كتراوغونا كمشاهدين، حنا عا كنتفرجوا فيكم، دابا نتوما كتفرشوا بعضياتكم. انتي قلتي السيد هز الفلوس، قلتي انتي هذاك هز الفلوس داهم، يعني انتيا نورمالمون راه خصك تقولي لان هذاك سرق وانتي تسترتي عليه، ولا كيتستر على الشفار راه تا هو الشفار بحالو. اذا هذوك الفلوس امانه، المحسنين عطاوهم لكم امانه، حنا غاديين على كلامك. الا كان بصح هز، الا كان بصح هز وانتي تسترتي عليه، علاش تسترتي عليه؟ علاش ما قدرتيش تهضري؟ علاش كان فمك مخيط عاد ولا محلول؟ علاش زعما دابا عاد نايضه كتهضري وكتقولي اش واقع؟ علاش ما قلتيش داكشي فاش تسميتي ديوتيه وراجلك ديوتي وضربتي في العرض ديالك؟ علاش ما طلعتيش وهضرتي ديك الساعه وتقولي حبسوا المرقه، راه هاش وقع وهاش وقع وهاش وقع، راه الفلوس تهزات وهزهم الشهامه وها شنو، حطي كلشي في الطابله. علاش تسترتي؟ حنا كنعرفوا اللي كيتستر على شي حاجه فتا هو مشارك في الجريمه، وراه هادشي اللي كنعرفوا حنايا. لا شفتي شي واحد قتل وما بلغتيش به راك بحالو، الا شفتيه سرق وما هذا راكي بحالو. يعني علاش بالضبط دابا تفضحكم تخرج لكم من الجن عاد نتو كتهضروا وتتقولوا حقا راه سرق، حقا راه النمره القديمه ديال فلانه دارها في واحد التليفون وسجل الصوت ديالها وهذا؟ راه انت اللي كتراوغينا. شتي ديك الهضره اللي كتقولي دابا ما غاديش نصدقوها. شتي كون قلتيها في ايام فاش كنتي كيعايروك والناس كيسبوك وطلعتي وتقولي لهم هاش كاين وهاش كاين والشهامه راه هز الفلوس وكذا وانا وهذا، ديك الساعه نقدر نصدقك انا بعدا تنهضر على راسي. ولكن دابا جايه تعاودي لينا الخبير، راه الخبير هذا كتعاودي لينا الخبير. انا نقول لك والله الا اشفق عليكي، لان كتباني بحال اللي موش جباره انك تهضري، بحال اللي مليينك عاطينك واحد الورقه وخصك تقراي داكشي اللي في الورقه، فهمتي؟ كتقراي داكشي اللي مكتوب في الورقه صافي. هادشي اللي بنتي لي اختي. اذا الا كان داكشي بصح، الا كان داكشي بصح راه تنتيا اختي خصك تعاتبي، وتنتي ما فيك ثقه، وتنتي خنتي الامانه، تنتي خنتي الامانه، لان داكشي دار عندك في الدار وداكشي تهز عندك من الدار وشتيه بعينيك وحضرتي ان الفلوس تهزات ديال موي ميلوده، موي ميلوده اللي تايقه فيك، وتسترتي على واحد سرق فلوس موي ميلوده على حساب كلامك، على حساب كلامك. ولا ديك الساعه كنتي الادسانس والسوبر شات ماشي لمصلحتك، انت كنتي كتعمري الكونط. المهم كنا مستافدين. هو هز الفلوس من جوا معليش، وتانا راه كان ندخل السوبر شات، وراه تا هو قالك تتليعي موي ميلوده من التحت. يلا تا هو راه قال شلا كلام، تا هو راه قال شلا كلام، يعني انتي فمك تيقول وهو تيقول. هادشي اللي كاين. هو بعدا راه جبد لينا اوديو ديالك كيفاش كتهضري، كيفاش حقيقتك. هو راه حط دليل، انت عاطيانا على الشفاوي وديك الورقه بحال اللي محفظينك اختي. هادشي اللي بنتي لينا. عندك شي دليل جبديه، جبدي لينا الدليل انه هز الفلوس،
جبدي لينا الدليل انه لاكارت كيجاوب الناس، جبدي الدليل، ماشي تبقاي تقولي الشهود، هذوك الشهود ديالكم ما حنا الشهود ما بقينا نثيقوا حتى في واحد، اي واحد يقدر يجبد الشهود. حتى هذيك الغندوره ديالكم اللي ديتوها شهدات وقالت راه تحرشوا بيا، راه انت براسك ما تقتيش فيها تدخليها لدارك. وهذا الشيء قلتيه بفمك في اللايف، قلتي الغندوره اللي متحرشين بها بغات تجي عندي، راجلي قال لي ما تجيش عندي هذيك. اذا هنا ما تيقنش في السيده، عارفينها كتلصق. وقلتي بغيتي تحرقي لهذاك الشهامه الدواسه، وقلتي راه الشهامه هو اللي ما بغاهاش تجي، وراه عنده الصح، الشهامه راه راجل، هذاك القنيطري راجل، الاخر رجاله، هذوك فين غتجي تخشى وسطهم؟ راه عنده الصح، قالك ما عندها ما تجي دير، ما قالت كلمه بالعكس. هذاك الكلام اللي قال راه هو اللي خصو يتقال. فين غتجي العزوبه عندنا تخشى بين الزوافريه؟ نورمالمون هذيك راه هي اللي خصها تفهم راسها، جايه باغا تخشى وسط الزوافريه، هو قالك ما تجيش. فين غادا تجي؟ فين غتجي؟ مونتيف راه عنده الصح، فين غتجي؟ اذا اخواني اخواتي المشاهدين، راه حنا اللي كنقولوا لكم ما تراوغوناش. السفينه اللي كنتو غادين فيها جاو الامواج والرياح والعاصفه وتهرسات من التحت وتقبات، وبدا يطلع عليكم الماء، وكل واحد كيقلب على فين ينقز شامبرير، شي حاجه يشد فيها بلانشا باش ما يغرقش. هادشي اللي كاين. هاد الفيديو اللي دابا درتي مؤخرا غير درتي الضحك في راسك، انا نقولها لك، كون غير سكتي حسن لك، لان واخا دابا غتهضري راه ما نكذبش عليك، انا كنشوفك انك مشاركه في انك خنتي الامانه ديال ديك المراه اللي تاقت فيك. هذيك المراه هي الضحيه، هذيك ميلوده. اذا كلكم وقلتيها لهذاك الاخر مول المرايات وقال لك سكتي، هنا باش تعرفوهم مصلحتهم قبل من مصلحه ميلوده، عرفوا ان تمت عمليه سرقه على حساب كلامهم. ما قالتش لينا شحال كاين في الجوا، قالت فلوس في الجوا ما عرفناها، مليون 2 المليون. المحسنين كيصيفطوا الفلوس تهزات على حساب كلامها. نوض لك تستروا. يعني منين عرف مول المرايات بطبيعه الحال غتعرف مولات الزبيبه وغتعرف الاخرى، كل شيء ضرب الطم وكل شيء سكت. وهذاك الشهامه بقيتو معاه وبقيتو مصاحبين معاه. منين نتوما عرفتوه سرق الفلوس، علاش ما عزلتوش؟ نتوما فاش هذا الشهامه قلتوا لي لا تتهرب وتتناقضوا في هضرتكم، راه هو اللي بدا يتهرب منكم وانتوما تتقولوا لي علاش كتهرب، اجي علاش ما كتجيش، علاش هو اللي بعد منكم، هو اللي هرب منكم. يعني نتوما عرفتوه سرق الفلوس وباغيين يجي عندكم، نتوما عرفتوه هز الفلوس وقلتوا هذا وبقينا ساكتين وما قايلين والو، وفي نفس الوقت بحال ما كاين والو. اذا هنا كتناقضوا وتيبان بانكم منين فرشكم هذاك السيد وصافي قال لكم قلبتوا عليا واجي نحطكم في وجهكم، نتوما بغيتوا تخسروا ليه ديك الصوره ديالو. راه هادشي اللي كاين، هادشي اللي بان لينا. وهذاك الفيديو اختي غير مقنع لان نتوما اصلا بيناتكم نايضه الخواض، وشي تيسجل شي وشي حاضي من شي، وهذيك عندك تجي ديك اللي تحرشوا بها تلصق فينا التهمه. شو بعدا هذيك شوهتها؟ شو هذيك خصها تخبى، هذيك خصها تخبى، خصها تحشم، اهانه ليها. ما باغينكش تجي عندهم كاع، ما باغينكش تجي عندهم، خايفينك لا تلصقي فيهم. شوهتك شوها، غير طيحتي الدل على راسك وشوهتي براسك. هادشي اللي كاين في الاخر. هادوك اللي انتي مشيتي درتي يدك معاهم وبعتي ولاد بلادك ولاد دواركم، راه قالوا لك سير اختي حجر كيشدوك لا تلصقي فينا. اذا هما في راسهم تيقولوا هاد خيتي راه عم طيحها الباطل واقيلا على داك السيد، راه عم طيحها الباطل على داك السيد، دار ليها ميساج عادي وهي دارتها تحرش. راه هادشي اللي كاين، لان خايفين منا ما بغيناش تجي عندهم. عارفين حياني كتستروا على بعضياتكم
وكتغطيو على بعضياتكم، لان المصلحه واحده. المصلحه هي الادسنس والفلوس، ماشي غير الشهامه اللي خصو يتلام. خاصكم حتى نتوما تلاموا. الجمهور كامل اللي تيق فيكم خاصو كامل يقول نتوما كاملين كنتو كضربوا على راسكم، كنتو كضربوا على راسكم. وديك السيده كل مره جارينها بحال نعجه، كل مره من دار لدار كتصوروا بها وطلعوا بها الادسنس. اذا ما تراوغوناش، حنا راه ماشي اغبياء، حنا ماشي اغبياء. دابا حصلتوا وبديتو كتفارشوا، نتيا تضربتي في شرفك، ديوتي يا راجلك، ديوتي تهانيتي تسبيتي تشتمتي وما قدرتيش تهضري وتقولي الحقيقه. يعني كنتي في واحد اللحظه اللي كان عليك هذيك هي اللحظه تخرجي وتهضري وتكلمي وسكتي. على سكتي ما نعرف، ما فهمتش. تا داز مع شحال وناض السيد خرج، وشنو خرج؟ هو تيدابز مع الاخر، المشكل ديالو مع الاخر، كاع ما جبدك وانتي تخرجتي حطوك في الواجهه. اذا هو خصو يدافع على راسو، الشهامه خصو. هو قال لك انا كندافع على راسي، اللي جبدني كنحط ليه هذا. انتي قلتي عليه وهو قال لك ها انتي ها وجهك الحقيقي في الكواليس. صافي هادشي اللي كاين. يلا الاخوان، شكرا لكم. كتبوا لينا التعاليق وديروا لنا اللايكات، وشنو بان لكم؟ واش هذاك الكلام اللي قالت هذيك الاخت مقنع ولا حتى هي مشاركه في الجريمه؟ الا كان هذا الشيء بصح وكان بصح الفلوس تهزو، اذا خاصنا نعاتبوهم كاملين، والمصداقيه ديالهم راه مشات في الخسران، لان في الكاميرا كيقولوا شكل وفي الكواليس راه القرباله، والقرباله عليهم هما منوضينها نايضه على الفلوس. انت ديتي، انت صورتي، انت ما درتي، انت. هادشي اللي كاين الاخوان، راه كلشي واضح وضوح الشمس. يلا مسلامه عليكم، باي باي. راه كلشي واضح وضوح الشمس. يلا مسلامه عليكم، باي باي.